المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ هاني نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. عواشر مبروكه، والله يجعل ربي يدخل علينا هذا رمضان ان شاء الله بالصحيحه والسلامة وطولة العمر وكل ما تمنيتو يا ربي، والله يجيب الصحة والسلامة لبلادنا ولمغربنا ومليكنا، والله يجعل ربي يشافي لينا مليكنا ويعافيه ويعطيه شي صحيحه جديدة ان شاء الله يا ربي. الله يدخل عليه هذا رمضان بالصحيحه والسلامة وطولة العمر، حنا وهو والجميع المسلمين والاسرة العلوية، الله يجعل ربي يشافيه لينا. كنقدم معكم واحد الحريشه بغيت نديرها، قلت نشاركها معكم. بسم الله، عندي هنا نص كيلو ديال السميده، بسم الله، هانتوما من النوع المزيان. هانتوما بسم الله، كنزيد عليها واحد الكويس ديال سنيده، على حسب اللي بغى الحلاوة يدير كويس، واللي ما بغاش الحلاوة بزاف يدير غير نص كويس كافي. حنا كنبغيو الحلاوة. عندنا كويس ديال الزيت، هانتوما كندير بعدا شوية الملحة، كنزيد هاد الكويس ديال الزيت، بسم الله، كنخلطها نبسبسها مزيان بحال هكا. كنزيد هاد الشاشيه ديال الخماره، صافي كنخلطها، كنبقى بحال هكا معكا مزيان. عندي هنايا خميره ديال الدار، هانتوما غنديرها هنا سلافه، غنخوي عليها شوية الماء، شفتوا. عندي هنا واحد شوية الزعتر، ها هو، ها هو، شفتوا كيجيب واحد النسمه زوينة في الحرشه، كنحكو بحال هكا. كنحكو مزيان بحال هكا باش يعطي الريحة، شفتوا. صافي دابا كنمعكو مزيان. صافي دابا بعد ما بسبستها مزيان وخلطتها، نتوما شوفوا اللي كديروا ليها بحال هكا تبدا تلقم، عرفوا راه صافي هي هذيك تلاقات. صافي غنقص شوية ديال باش نقرص، شفتوا. صافي بركة. دابا هاد الخميره بعد ما دابت غنخويها بحال هكا، صافي، وغندير الماء ونزرب عليها بحال هكا، نزرب عليها مزيان بحال هكا، هانتوما. صافي كنخلطها بصبعاني بحال هكا مزيان باش ما تعجنش، غير بالصبعان. صافي دابا كنخليها هكا تشرب ليا مزيان، هانتوما واحد شوية السميده بحال هكا من الفوق. صافي هانتوما نخليها واحد دقيقة بحال هكا تتشرب مزيان ونرجع معكم. هانتوما المشاهدين، ها الحريشه ديالي خلطتها، هانتوما شوفوا راه شربات، هانتوما ديرها بحال هكا مزيان باش تجمع، شفتوا. عندي هنايا شوية الزبدة، عندي واحد شوية الزيت، كندير المقله بحال هكا، درناها بزبيده. ضروري تدهنوا فيها الزبدة بحال هكا، وتكون المقله باردة. هانتوما شفتوا عرفتي كتجي لذيذة وكتجي زوينة. هانتوما عندي هنا السميده كندير لها بحال هكا، ضروري ندير السميده حتى هي في القاع ديالها الزعتر. هانتوما نسرحها بحال هكا باش الحرشه ما تلصقش ليكم. صافي دابا كنجمع الحرشه ديالي بحال هكا. هانتوما شفتوا كندير لها بحال هكا صافي، وكنقرصها نسرحها كاملة هكا في المقله. عرفتي راه كتجي هشيشه وزوينه، ومع هاد الزعتر حتى هو كيعطي فيها واحد اللذة زوينة. هانتوما نقولش لكم كي كتجي هشيشه تذوب في الفم. كتشعلوا عليها البوطه وتسخن المقله وتنقصوا عليها البوطه على طفيه، نقصوها مزيان وتبقى تدوروا في المقله فوق البوطه. هانتوما شفتوا انا قرصتها مزيان وقاديتها ونضربها من الوسط باش ما تجينيش غليظة بحال هكا. صافي نحكها مزيان باش ما يبقاوش دوك مصورين فيها الصباع. هانتوما كنقادها باش ما كان بهادي ولا باي حاجة بحال هكا، تقادوا ليها الجنيبات ديالها. شفتوا تجي مقاده وزوينه. وهادي المنظر صافي. دابا غادي نشعل عليها البوطه، ودابا هذه ملي كانت تسخن كنتقبها ونقص عليها البوطه ونخليها طيب. وانتم معايا ها انتم المشاهدين انا شعلت عليها البوطه حتى تسخن ليا المقله مزيان، ونشدها نتقبها مزيان بالفورشيط بحال هكا باش ما تبوقش، باش ما تنفخش، باش تنفس بحال هكا. صافي وملي طيب رجع معاكم ان شاء الله. مشاهدين ها الحرشه دابا انا طابت، حسيت بها طابت ملي كتشوف فيها طابت من الجناب وتنفخات. دابا غادي نقلبها معاكم. بسم الله. غنديرها الصوينيه بحال هكا وغادي نقلبها. بسم الله. اوب هانتوما المشاهدين شوفوا تبارك الله كيفاش جات. هانتوما انا قلبتها جات محمرة. بسم الله. دابا نرجعها على هاد الجهة. صافي دابا انا غادي نقص عليها البوطه ونخليها طيب مزيان ونرجع معاكم. هانتوما المشاهدين ديالي ها الحرشه ديالي هي طابت. هانتوما شوفوا نقدموها معاكم. بسم الله. هانتوما شوفوا كيفاش جات رطبه. نقدمها معاكم بالصحة والراحة مع بريريد ديال اتاي مع شوية البغرير كريويصه باريزيان، شوية الزيت العسيله، شوية الزيتون. كنقدمهم معكم بالصحة والراحه، وتبارك الله عليكم. كنقول لكم السلام عليكم.